بسم الله على بركة الله. زوج نعجات ستات. هذه الكحلة ما شاء الله عندها زوج ذكور ما شاء الله، هم لي كبار، سلعة حرشة ولادها الله يبارك، ربي يحفظهم ان شاء الله. وهذه عندها اذكار وانثى، هم لك ولادها ما شاء الله ثاني كبار ياكلوا ما شاء الله. الكحلة ولادها شابين ما شاء الله، في زوج ذكور. هم ليك ولاد الكحلة ما شاء الله. هاي ليك النعجة الكحلة والبيضاء ولادها زوج ذكور، توام ذكور، وهذه هم ليك ولادها ذكر وانثى ما شاء الله. نعجات شابين صافيين ما شاء الله، وضروحهم صافيين، ولادهم شابين ثاني ياكلوا وكبار ما شاء الله. قاصد مرحبا بهم، مرحبا بالجميع.